فبراير من العام 2011 الربيع العربي يحط رحاله في ليبيا، والشعب يصرخ بوجه نظام القذافي بعد سنوات من القمع: إنها الثورة ولا خيار غير الثورة. تظاهرات سلمية قوبلت بالرصاص والدبابات، وسرعان ما تحول المشهد لحرب شوارع. معارضون للنظام بدعم دولي يحملون السلاح، وفي السماء طائرات ناتو تضرب تحصينات جيش القذافي. وفي النهاية نجحوا بإخراج القذافي من داخل أنابيب الصرف الصحي ليقتل وسط الزحام والأفراح وتنتهي حقبته للأبد. اعتقد الجميع حينها أن ليبيا تسير نحو الديمقراطية، واندفعت الدول الغربية لإرسال بعثاتها إليها، وعلى رأسهم كانت الولايات المتحدة التي لم تكتفي بسفارة في طرابلس، بل افتتحت قنصلية في بنغازي. مر ما يقارب العام على سقوط القذافي، وفي يوليو من العام 2012 ظهر فيلم محاربو الصحراء الأمريكي الذي انتقد الإسلام بشكل عام، وأظهر النبي محمد صلى الله عليه وسلم بصورة سيئة، الأمر الذي أدى لاحتجاجات واسعة في مختلف الدول الإسلامية، ومن بينها كانت ليبيا. 11 من سبتمبر عام 2012 متظاهرون يتجمعون بمحيط القنصلية الأمريكية في بنغازي، وبعد دقائق وصل مسلحون للمكان وبدأوا هجوما خاطفا على القنصلية، استخدم فيه الأسلحة الثقيلة والقنابل، ونتج عنه مقتل السفير الأمريكي جون كريستوفر ستيفنز ومعه 2 من الموظفين. وتوزعت البعثة الدبلوماسية الأمريكية في نقاط عدة خوفا من هجمات متتالية، فقد اتضح أن الهجوم مدبر وليس مجرد غضب شعبي. وبين كل تلك الفوضى والأحداث كانت أياد أمريكية تعمل بذكاء. 50 عميلا أمريكيا ظهروا وسط المدينة، قسم منهم اتجه للمطار لتأمين طائرة، والبقية توزعوا في نقاط عدة لإجلاء الدبلوماسيين الأمريكيين. وخلال ساعة كانت طائرتهم قد أقلعت من بنغازي متجهة نحو الولايات المتحدة مع جثث الضحايا. بعد الحادثة أجبرت الإدارة الأمريكية على الاعتراف بوجود عناصر متخفين يتبعون لها في ليبيا، وأن أغلبهم يتبعون لجهازها المرعب CIA. عملية خاطفة وبعناصر كثر كشفت حجم القوة التي يتمتع بها جهاز وكالة المخابرات المركزية، وطريقة توزيع العناصر والتخفي دون أن يشعر أحد، وكلهم يندرجون تحت اسم واحد هو CIA. سرقوا الفكرة من هتلر، أو أنهم أرادوا تقليد طريقته. فالأحداث تدور هنا في أيام الحرب العالمية الثانية، حيث كان الجيش الألماني يتمتع بجواسيس بارعين نجحوا باختراق العديد من الجيوش الأوروبية، وبفضل معلوماتهم المتتالية تمكن الجيش النازي من السيطرة على أكثر من نصف القارة العجوز. وعلى أثر ذلك كان لابد لواشنطن أن ترد، وبذات الطريقة لكن بشكل أكثر احترافية ودقة، لتظهر وكالة المخابرات الأمريكية التي أسست في 18 من سبتمبر عام 1947، وذلك بأوامر من الرئيس الأمريكي هاري ترومان، ووضع بشكل مباشر بديلاً عن مكتب الخدمات الاستراتيجية. فكرة الجهاز أتت تحت ضغوط من الاستخبارات العسكرية ومكتب المباحث الفيدرالي، وكانت المهمة الأساسية له بشكل مختصر التجسس وتنفيذ العمليات السرية. وعلى هذا الأساس انطلقت مسيرة الجهاز الأقوى في العالم. في كتابه صعود وسقوط أسامة بن لادن يروي الكاتب بيتر بيرغن الطريقة التي نجحت من خلالها جهاز CIA من التأكد من هوية بن لادن ومن معه. ففي العام 2010 وصلت معلومات مهمة للجهاز تتحدث عن الحارس الشخصي لزعيم القاعدة، والذي تم تتبعه ليقتادهم إلى منزل كبير. ورغم ذلك لم تخاطر واشنطن بالعملية، بل استمرت بالمراقبة والتجسس، وكانت قد حددت العدد المتوقع تواجده في المنزل من زوجات بن لادن وأولاده وأحفاده. وفي النهاية اعتمد الجهاز على أحبال الغسيل، فقد راقبت الطائرات المسيرة والأقمار الصناعية سطح المنزل الذي كان يضم عددا من الأحبال،
وفي كل مرة يشاهد فيها ملابس عليها يتم تحليلها وتحديد عدد الأفراد من خلالها، ما أكد لهم في النهاية أن المنزل يضم 11 فرداً، وهو العدد التقريبي لعائلة بن لادن، لتصبح العملية وقتها مؤكدة وسهلة أكثر. عملية التجسس والمراقبة تلك لم تكن الأولى من نوعها للجهاز، فقد تأسس بالواقع على أساس مخابراتي وتجسسي، وانطلقت أولى مشاريع التجسس على يد أهم مؤسسي الجهاز، وهو ألان دالاس، الذي أوكل إليه في البداية مهمة إنشاء الجهاز بالكامل. ورغم اعتباره من قبل الكثير بأنه أبو الجاسوسية الأمريكية، لكن الرئيس ترومان أقاله من منصبه بعد مدة، وذلك بسبب بعض الأخطاء، وحل محله حينها فالتر سميث الذي أكمل عملية التأسيس. في عهد الرئيس إيزنهاور تمت إعادة آلان دالاس لمنصبه، وذلك كرئيس لوكالة المخابرات المركزية، إلا أنه تلقى ضربة قاصمة عام 1961 على إثر عملية خليج الخنازير في كوبا، والتي كانت في خضم الحرب الباردة مع السوفييت، ما دفع الرئيس كينيدي لإزاحته من مكانه، وعين حينها الجنرال جون ماكون عام 1963. تله عام 1966 الأميرال ويليام رابون، وبقي بذلك منصب مدير الوكالة حكراً على الرتب العالية. فمع وصول جو بايدن لرئاسة الولايات المتحدة الأمريكية، قام بترشيح ويليام بيرنز ليشغل منصب مدير الوكالة، وبالفعل تم تعيينه بعد استقالة جين هاسبل من المنصب. وبيرنز هو الرجل الذي شغل منصب وزير الخارجية خلال عهد أوباما، وتنقل في السلك الدبلوماسي مرات عدة، ويتقن 3 لغات مع لغته الأم، منها اللغة العربية، ليكسر بايدن بذلك المتعارف عليه ويضع رجلا دبلوماسيا على رأس جهاز استخباراتي. قد تكون تغريدتك الخاصة واحدة منهم، فوكالة الاستخبارات الأمريكية CIA تقرأ يوميا ما يصل إلى 5 ملايين تغريدة، وتراقب ملايين الحسابات على فيسبوك بشكل يومي. ووفقا لصحيفة دويتش فيله الألمانية، فإن الوكالة تراقب أجهزة التلفزيون والجوالات ومعها أجهزة الحاسوب، وتأخذ عينات عشوائية بشكل يومي، وذلك بهدف دراسة ردود أفعال الجماهير على الأحداث العالمية. ورغم التطور الكبير والتقنيات العالية، فلا تزال الوكالة حتى اليوم تعتمد على عملائها، حيث يقدر عدد العاملين فيها بحوالي 250 ألف موظف وجاسوس، جميعهم يقدمون تقريرا مفصلا صباح كل يوم، والذي بدوره يتحول لتقرير لأبرز النقاط، ويتم تحويله للرئيس الأمريكي مباشرة. وعلى إثر ذلك الرقم المهول، فإن ميزانية الوكالة لا تزال مجهولة، ويقدر البعض بأنها قد تفوق ميزانيات بعض الدول. كل تلك الأعمال تدار من المقر الرئيسي للوكالة، والذي يبعد عن واشنطن العاصمة 15 كيلومتر، ويقع في ضاحية لانغلي، ويعتبر من أكثر المقرات الأمنية تحصيناً، حيث يتمتع بتحصين طبيعي بفضل وجود نهر بوتوماك بمحيطه، بالإضافة للحراسة المشددة عليه دائماً، وكاميرات المراقبة المتوزعة في كل مكان. ويصل إجمالي مساحة المقر إلى 125 ألف متر مربع. أنشئ في عام 1966، وبلغت التكلفة الإجمالية له ما يقارب 46 مليون دولار. كما يتمتع البناء بسور بمحيطه يصل ارتفاعه إلى 4 أمتار مع أسلاك شائكة إضافية. وتشير تقارير صحفية أمريكية بأن الوكالة لديها عشرات المباني والمقرات حول العالم، والتي تحتفظ بها لاستعمالها وقت الحاجة، كما حدث في بنغازي الليبية عام 2012، ما يجعلها متوزعة بكل تقنية واحترافية في مختلف الدول. تجنيد منظم. في تصريح رسمي لمدير التوظيف في الوكالة، قال لوكالة CNN الأمريكية أنهم يتلقون آلاف الطلبات سنوياً، ويبلغ المراحل النهائية ما يقرب 20 ألف متقدم. وللوصول لتلك المرحلة يترتب على المتقدمين الكثير من الشروط، ومن أكثرها غرابة هي عدم متابعتهم لمنصات الوكالة بشكل كامل على مختلف مواقع التواصل،
وحتى في حال التغاضي عن هذا الشرط يطلب منهم التراجع عن المتابعة. كما يؤكد مدير التوظيف أن 6 متقدمين يتم رفضهم سنويا بسبب ذلك الشرط. ورغم ذلك تفضل الوكالة أن يكون المتقدم غير منقطعا عن مواقع التواصل بالكامل ومنغمسا في التكنولوجيا بشكل فعال، وذلك كون بعض الأهداف تكون عبر الإنترنت وليس دائما على أرض الواقع. كما يخضع المتقدم لاختبار كشف الكذب في المراحل النهائية، وتعتمد الوكالة على هذا الاختبار في بناء الثقة بينها وبين العميل المستجد. كما يجبر الخاضعون للاختبارات على التكتم بشكل كلي وعدم الإفصاح على نتائج اختبارات التوظيف. وتفضل الوكالة أن يكون الشخص قليل المعارف ويمكنه التنقل وتغيير مكان سكنه بسهولة دون أن يشعر أحد بذلك. وتؤكد الوكالة أنها توظف سنويا الآلاف بعقود قصيرة وأخرى سنوية، وبذلك تؤمن عملاء جدد ودماء جديدة تتولد ضمنها. طرق مجنونة. ضمن السنوات الماضية جرب الجهاز العديد من الطرق التي وصفت بالمجنونة، ففي تقرير ظهر في العام 1967 أكد أن الوكالة صرفت ملايين الدولارات على مدار سنوات، وذلك بهدف تدريب القطط المنزلية الأليفة على التجسس بمستوى عالي على الاتحاد السوفيتي، وذلك عبر زرع إلكترونيات متقدمة فيها. وأطلق على هذا البرنامج اسم القطة الصوتية، حيث اعتبر الجهاز حينها القطط هدفا غير مشكوك فيه. لكن المفاجأة أن البرنامج فشل فشلا ذريعا، ولم يتمكن الجهاز من استخدام أي من القطط كما خطط لها. أما من حيث المشاريع الناجحة فكانت الحمام الزاجل، حيث اعتمد الجهاز في أواسط القرن العشرين عليها في تصوير المواقع الحساسة دون أن يشعر العدو بذلك. ونجحت تلك الخطة بشكل جيد، فقد عرف الحمام الزاجل منذ القدم بقدرته الطبيعية على العودة لموطنه مهما ابتعد في المسافة. وداخل مقر الجهاز في الولايات المتحدة يكشف ما سمي بالمتحف السري. الكثير من المشاريع الفاشلة التي تم إطلاقها لكنها فشلت رغم صرف ملايين الدولارات عليها، مثل بعض التماثيل الغامضة التي لم يكشف عن سبب إنشائها، وانتهى بها المطاف في المتحف السري المعروف. خلال ما يقارب العقد من الزمن نفذ جهاز المخابرات المركزية عشرات العمليات الناجحة، من أبرزها عملية أجاكس في إيران، حيث دبرت الوكالة حينها انقلابا عسكريا منظما ضد رئيس الوزراء محمد مصدق، وذلك عبر شبكة من العملاء داخل طهران عملت على توزيع الرشاوي لكل من يصل إليه من مسؤولين بالحكومة إلى رجال الأعمال وحتى مجرمي الشوارع وتجار الممنوعات. وفي لحظة الصفر طلب منهم جميعا دعم الشاه بطرق عدة لعودته للحكم، وهو ما حدث تماما دون أي خطأ. كما تعتبر عملية دعم المجاهدين الأفغان عام 1978 من أنجح العمليات التي نفذتها الوكالة في تاريخها، والتي روينا تفاصيلها في وثائقي مطول. يضاف لتلك العمليات العشرات من العمليات الأخرى التي نجحت بتخطيط متقن من الوكالة، واتسعت شبكتها من خلال تلك النجاحات بقوة لتكون اليوم أقوى جهاز للمخابرات في العالم، وقادرة على الوصول لكل معلومة على الإنترنت وعلى أرض الواقع. وقد تكون قد وصلت لنص هذا الفيديو قبل عرضه بأيام.